أنا مشان هيك بطلت أحب أزرع زريعة. شوف هالزريعة عنا هاي بفصل الربيع شو عم بيصير فيها. هلا عم تتلج عنا، تلج وتلج، تلج عم بشتي الدنيا تلج. هذا المكان اللي أكتر شي حبوه الصبايا. شوفي هون يا صبايا، في محل النورمال، عطورات ومكياجات. هلا رح صور لكم. شوفوا هون ثلج على الطاولة على الورد. والله اجيت على السوق يا صبايا قبل الشحادة وبنت، لسه العالم كلها مسكرة. هون رح ناخد بيت للموبايل، مسكرين. هاي الحمامات عم يفطروا، سبحان الله، رزق لاقوا رزقتهم. كل مين له رزقه بهالحياة. أبصر شو عم ياكلوا، لاقوا حبوب أو أي شيء. رح ننزل تحت نشوف شو في تحت. لسه الكل مسكر هون، الساعة 10 تقريبا ليفتحوا. هاي محل ألبسة مسكرين. وهون أدوات إلكترونية كهربائية، عدة المشاوي كمان مسكرين. هون كمان العطورات، شايفين لسه مسكرين، والله لسه مسكرين يا صبايا. هاد هو رح نوصل. هدول للتجربة، اختاروا معي صبايا اي لون. احلى شي هاد معجون الاسنان وقت تسافروا للجزدان، كتير الفكرة حلوة. شوفوا هاي اللوشن مع انها عينة صغيرة قديش حقها، 209 كرو. بدنا نرجع نطلع. لفوق. هي عم جربه انا بس هون تجربة بالمحل. اذا احسب لكم اياه على السوري لتنصعقوا. كتير غالي. مكي بنجر. قديش السعر يا لطيف؟ 219 كرون. هي بس قلم الحمرة. وهي حاطين مراية ومحارم للتجربة، فيكم تجربوا هون. هدول يا جماعة في عليهم خصم للي بيحبوا الواسع العريض. شو رأيكم يا صبايا بهذا القميص؟ بس احذروا لكن قديش حقه. حقه يا جماعة 999 كرون، يعني 1000 كرون بدكم تقولوا. ما بعرف ليش حاطين 999، كتير غالي لكن حلو. شوفوا قماشته. يا جماعة أنا سبحان الله ما بعطي فرحتي لحدا وقت تطلع الشمس، كتير هيك بتفائل بالخير والواحد يشعر بالسعادة. فعلا الشمس نعمة يا جماعة، الحمد لله. وأخيرا يا جماعة الحمد لله طلعت الشمس. ما شاء الله solen skiner، الشمس مشرقة. هاي بقايا الثلوج هون، سبحان الله، ثلج وشمس. هي قالت لي بدها لون زهر، فشو رأيكم يا جماعة؟ هاي 2 ب1، لون الزهر مع الأبيض، كتير حلو. حنين إذا كنتي عم تتابعي هذا الفيديو، شو رأيك بهذا البوط؟ أخذ لك إياه ولا لا؟ شو رأيك؟ يلا اكتبي لي بالتعليقات إذا عجبك. هذول عليهم عرض، راح أخذ وحدة ب200 كرون. شو رأيكم؟ بنلحق إجرابات الله وكيلكم. نحطهم بالغسالة 2 بيطلعوا فردة. البوط لحنين، وهاي الخفافة لإلي، وهاي لمريم، وجرابات. هاي أخذنا هدول. هون يا جماعة كل ما تشتهي الأعين تلاقوه موجود، الشامبويات، الكريمات، العطورات، المكياج. هاي لمحة صغيرة. وهاي رجعنا على ال Normal، هلا فتحوا. ما أحلى التسوق يا جماعة، عن جد راحة نفسية. اللي تكون نفسيتها تعبانة تجي تتسوق. هون في النوع الثاني، والله وريحتهم حلوة يا صبايا، بتجنن ريحتهم. رح اخذ هذول الثلاثة بس ب24 كرون. انتبهوا لي على كلمة بس، على قولة فرهاد. أنا غرامي يا جماعة بألوان الصابون، شوفوا هاللون الحلو، الأزرق والزهر، وفي الأصفر كمان. أنا ما بيضحكني غير هدول العينات الصغار. شوفوا هاد قلم الحمرا الصغير، كله هون للتجربة. شوفوا شوفوا هدول كيف صايرين، كيف هون عاملين فيهم الصبايا الأقلام الحمرا مجلغمين. هدول للتجربة طبعا. في الصبايا دائما يدخلوا على محل المكياج والعطورات، يتعطروا يتمكيجوا. لأنه هون في شغلات مسموح يعني الواحد يحط منها، تكون مفتوحة. وهي مراي والمحارم الصبايا اللي يحطوا مكياج. ما بدي اشتري هلا عطر، شو التبذير، لخلص اللي عندي هلا. لا للعطر بالشارع صبايا، ماشي. يعني جميع العطورات. هاد ملمع للشفايف، لاقط شكل جديد. هون احلى شي جميع الوان الاقلام. اخذت اللون الزهر، احمر ولا زهر؟ شوفوا هدول يا جماعة نازلين جديد كمان، ينحطوا بقلب البوط مشان ما يعملوا ريحة. هاي الشوكولا نوع جديد، بس لازم نقرأ يا جماعة إذا فيها خنزير ولا لا. آخذ طبعا اللون الأخضر لأنه أي شي لونه أخضر كتير بحبه. 23 4، 4 صحون ب23 كرون. هدول الصحون يا جماعة بلاستيك كتير حلوين للسيران. شوفوا هدول الياف الاسفنج بشكل جديد، لون الزهر الأصفر. كيكات بشكل جديد، أصابع. اقرأوا معي يا بنات، مكتوب جريس ولا لا؟ تعلموا اللغة يا جماعة، عن جد اللي ما يتعلم اللغة راح يضيع بهاي البلد. شوفوا هذا الصابون يا جماعة، ريحته كتير بتجنن.